السلام عليكم أصدقائي طلبة متتبعي هذه القناة هذه، مرحبا بكم. كنا دوينا في الفيديوهات اللي قبل على لي كونديسيون دو فونت دو فون دو كوميرس، لي كونديسيون دو فون دو فورم و لي كونديسيون دو بوبليسيتي. دابا في الباراغراف 2 غادي ندويو على لي زيفي دو لا فونت دو فون دو كوميرس. شنو كيترتب على البيع ديال هذا الأصل التجاري بالنسبة للبائع، وبالنسبة لهذاك اللي شرا المشتري، وبالنسبة لهذوك الناس اللي كيتسالوا لهذاك اللي باع لي كريونسيي دي فوندور. Ces effets sont relatifs à la nécessaire sauvegarde des intérêts des parties prenantes. هاد النتائج متعلقة بضرورة حماية مصالح ديال الأطراف المعنية، فيهم لو فوندور البائع، لاشتور المشتري، و لي كريونسيي دو فوندور هادوك اللي كيتسالوا للبائع. لا بروتيكسيون دو فوندور بالنسبة للفوندور هداك اللي كيبيع باش كيحميه القانون afin de prémunir le vendeur contre le risque de non-paiement، باش نحميو البائع من هذاك الخطر ديال عدم الأداء، ما يتخلصش يبيع وما يتخلصش. Le législateur a créé à son profit un privilège et une action résolutoire. المشرع دار الصالح ديال هذا البائع جوج ديال الحوايج، البريفيليج و لاكسيون ريزوليتوار. نشرحوهم. Le privilège du vendeur. Le vendeur, tant qu'il n'a pas été payé, dispose d'un droit qui lui permet de se faire payer prioritairement sur le prix du fonds en cas de revente. البائع tant qu'il n'a pas été payé، مادام أنه مازال ما تخلصش، عنده الحق باش يتخلص هو الأول أسبقيا في هذاك لو بري، هذاك القسط ديال الفلوس دو فون اون كا دو ريفون. الى هذاك اللي شرا من عنده عاود باع داك الفون وما خلصوش، هذاك البائع الاول عنده الاسبقيه يتخلص هو الاول، عاد باش داكشي اللي شاط يتخلص منه هذاك اللي شرا من عنده. pour bénéficier de ce privilège، باش الفوندور البائع يستافد من هاد الأسبقية هادي، celui-ci doit avoir été inscrit au registre de commerce. خاصها تكون مقيدة في هذاك السجل التجاري ديال داك الفون دو كوميرس. Le privilège ne concerne que les éléments du fonds de commerce énumérés dans la vente et dans l'inscription. هاد الأسبقية، هاد الفلوس اللي غادي تاخدهم، اللي غادي ياخدهم هذاك البائع قبل من هذاك اللي شرا من عنده، غيكونوا كيتعلقوا غير بهذوك المسائل اللي تم التسجيل ديالهم في هذيك الكونطرا ديال البيع وفي هذاك التسجيل ديال في الريجستر دو كوميرس. شي حاجه اخرى ما مسجلاش ما غاديش يتخلص فيها. ا ديفو دو ديزينياسيون بريسيز، الا ما حددش شنو هما الحوايج اللي غيتخلص فيهم، حيت كما قلنا الفون كوميرس راه فيه لو نون كوميرسيال، فيه لونسين، فيه لاشالونداج، فيه لا كليونتيل، فيه لو لوغو، فيه لي مارك دو فابريك، فيه بزاف ديال المسائل. ا ديفو دو ديزينياسيون بريسيز، الا ما بريسيزاش دوك الحوايج كل حاجه والثمن ديالها، لو بريفيليج نو بورتورا que sur les éléments incorporels, notamment le nom commercial et l'enseigne. هاد الفلوس اللي غادي ياخد غادي تخلص غير في لي زيليمون انكوربوريل، هادوك اللي غير ماديين، خاصة الاسم التجاري والعلامة لونسين، لو دروا اوبيل وحق التأجير، لا كليونتيل اي لاشالونداج. à peine de nullité, ce privilège doit être inscrit dans les 15 jours de la vente. باش ما يكونش ملغي هاد الحق الأسبقية، هاد البريفيليج خصو يتقيد dans les 15 jours de la vente، 15 يوم من بعد البيع.
Le privilège du vendeur confère à ce dernier un droit de préférence et un droit de suite. هذا البريفيليج ديال الفوندور، الأسبقية ديال الفوندور كتعطيه الحق عاوتاني في واحد لو دروا دو بريفيرونس و ان دروا دو بورسويت. هادو غادي نشرحوهم من بعد. لو دروا دو بورسويت، لو دروا دو سويت هو مثلا هذاك الفوند كوميرس تباع لواحد اخر، واحد الشخص ا باعو للشخص بي ياك، والشخص بي ما خلصش الشخص ا، هذاك الشخص بي باعو لواحد الشخص اخر سي. هذاك مول الفوند كوميرس اللي هو الشخص ا الاول عنده الحق يتابع هذاك الشخص سي الثالث واخا ما بيناتهم حتى شي حاجه. هذا هو لو دروا دو سويت. ولو دروا دو بريفيرونس شنو هو؟ مني كيتباع، مني كتكون شي مشكله عند هذاك الكوميرسون اللي خدام في هذاك الفوند كوميرس وكيتم البيع ديالو في هذاك المزاد العلني، هذا البريفيليج ديال الفوندور كيخول ليه الحق بانه يتخلص هو الاول قبل من الناس الاخرين اللي كيتسالوا هذاك التاجر. هذا هو لو دروا دو بريفيرونس، مازال غادي نشرحوه ان شاء الله بالديتاي. بالنسبه لاكسيون ريزولوتوار، c'est le droit conféré au vendeur de faire résoudre la vente et de reprendre la possession du fonds. البائع كيكون عنده هو الحق اللي معطي للبائع باش يحل هذاك البيع ويعاود ياخذ الملكيه ديال هذاك الاصل التجاري ديالو بور برودوير افي، باش يدير فحال هكا، يقدر يدير فحال هكا الفوندور. Elle doit être mentionnée et réservée expressément dans l'inscription du privilège prévu à l'article 91 du Code de commerce. باش يستافد من هاد لاكسيون ريزولوتوار خاصو يمونسيونيها ويكتبها في dans l'inscription du privilège. ملي يكون كيكتب داك البريفيليج في الانسكريبسيون ديال ار سي يكتب هاد القضيه حتى هي باش يقدر يستافد منها. Le défaut d'inscription du privilège entraîne donc إلا ما كتبش هاد البريفيليج، ما كانش مكتوب في الار سي، donc vis-à-vis des tiers la perte de l'action résolutoire. يعني إلا ما كانش داير هاد الانسكريبسيون ديال البريفيليج في الار سي راه حتى هاد لاكسيون ريزولوتوار ما كيستافدش منها. Comme le privilège, cette action est limitée aux seuls éléments qui font partie de la vente. هاد لاكسيون ريزولوتوار راه فحال البريفيليج حتى هي كدار غير على داك لي زيليمون اللي كانوا موضوع البيع، اللي كانوا في الكونطرا ديال البيع. شي حوايج اللي ما داروش ما ديزينيوش ما كيكونش عليهم هذاك l'action résolutoire. Le vendeur qui entend utiliser cette garantie doit la notifier au créancier inscrit sur le fonds. هاد البائع اللي باغي يخدم بهاد الضمانه ديال لاكسيون ريزولوتوار ديال البريفيليج خاصو doit la notifier au créancier inscrit sur le fonds. خاصو يعلم بها هادوك الناس اللي كيتسالوا وهم قايدين في هذاك الار سي ديالو. Le jugement ne peut intervenir que 30 jours après la notification. هذاك الحكم ما يقدر يدار حتى 30 يوم من بعد التوصل. هذه لا بروتيكسيون، شفنا لا بروتيكسيون ديال الفوندور هذاك اللي كيبيع. غادي نشوفوا القانون شنو كيعطي لاشتور، شنو هما الحقوق اللي كيعطيه النتيجه ديال الشراء ديال داك الفوند كوميرس. Ces mesures concernent surtout les obligations que le vendeur doit remplir envers l'acquéreur du fonds de commerce. هاد لي ميزور كيهموا بالخصوص هادوك الالتزامات اللي خاص البائع يلتزم بهم اتجاه هذاك اللي شرا من عنده هذاك الاصل التجاري. Il y a d'abord اول حاجه لو ترانسفير دو لا بروبريتي دو فون دو كوميرس، اول حاجه خصو ينقل ليه الملكيه. Ensuite le vendeur s'oblige à garantir l'acquéreur contre son fait personnel. هاد البائع خصو
يضمن لهداك اللي شرا من عنده qui se caractérise contre son fait personnel qui se caractérise par les clauses de non rétablissement. خاصو يضمن لهداك اللي باع ليه بانه ما غاديش يجي ويحل واحد المحل حداه اخر ويدير فيه نفس الخدمه نفس النشاط اللي كاين عند هذاك اللي باع ليه. ماشي غادي يبيع ليه محل ويجي يحل محل حداه اخر باش ينافسو par les clauses de non rétablissement ou de non concurrence au profit de l'acheteur. ماشي يبيع ليه محل ديال البيع والشراء ديال مثلا واحد الحاجه اللي هي باينه ويجي ويحل حداه واحد المحل اخر ديال نفس الحاجه. يعني راه بحال ما باعش ليه داك الفون كوميرس داك الكليونتيل اللي باع عليه راه فاش غادي تجي تشري وغادي تلقى محمد ولا صلاح كاين اللي كانوا كيشريو من عنده في هذا المحل ولا في المحل الاخر غادي يمشيو عنده. يعني الاخر واخا شرا من عنده داك لا كليونتيل راه لا كليونتيل ملي غادي تجي وغادي تطل ما غتلقاش صلاح ولا محمد راه غادي تمشي للمحل الاخر اللي فيه صلاح ولا محمد هذاك اللي مولفين عليه. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد لي بارتي هادو لا بروتيكسيون ديال الفوندور ولا بروتيكسيون ديال لاشتور. انا حاولت نبسطها باكبر قدر ممكن. كنتمنى لكم التوفيق. الا ما فهمتوش شي حاجه كتبوا لي تحت لي كومونتير راه غادي نجاوبكم ان شاء الله. دمتم في رعايه الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.